السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نديروا القسمة الأوكليدية réaliser la division euclidienne. بسم الله على بركة الله. ناخذ الأولى x كوب زائد 5 x كاري زائد 5 x ناقص جوج. غادي ندير لها la division par x plus 2. دونك اول حاجه خصني نفيريفي هنا ان لي دوغري يكونوا متابعين. هنا كاينه كوب كاري 1 0 دونك متابعين مزيان. اول عدد غادي نشوف ليه هو اول دوغري اكس كوب. اشنو هو العدد نضربو في اكس يعطيني اكس كوب هو اكس كاري ونحسب اكس كاري فوا اكس هي اكس كوب. اكس كاري فوا 2 هي 2 اكس كاري. والقسمة ديما تنديرو فيها ناقص باش ما نطيحش في الخطأ نتاع لي سين. هاد ناقص هادي خصني نعطيها هاد ليكسبرسيون كاملها ونحسب بحال كي شفنا تنعرفو انه اذا كانت عندي 5 ناقص 3 تنحولو ناقص لزائد وتنديرو لوبوزي ديال العدد ناقص 3 هو 3. 5 زائد 3 هنا تنحسبوا العمليه بدل ما نحسبوا بناقص نديروا زائد. دونك هنايا هاد ناقص غادي نحولوها زائد ونبدلوا لي سين ديال لي زيكسبرسيون. لان هادي بتولي ناقص وهادي زائد بتولي ناقص. وندير الحساب ديالي المجموع ديال العددين المتقابلين دو نومبر اوبوزي غادي يعطيني 0 زائد 5 زائد ناقص جوج هي زائد 3 اكس وكاري. ننزل العدد الموالي بنفس العملية 3 اكس وكاري. شنو العدد اللي نضربو في اكس يعطينا 3 اكس وكاري هي 3 اكس بلس 3 اكس. 3 اكس فوا اكس هي 3 اكس وكاري. ونفس العملية غادي نعود نبدل لي سين مباشرة هي ناقص زائد في زائد هي زائد 3 في جوج هي 6 اكس زائد 6 اكس ولكن نبدل لي سين بتولي ناقص 6 اكس. وندير لي كالكول ديالي بالصوم. هذا غادي يعطينا 0 والصوم ديال هذا يعطينا ناقص اكس. ننزل ناقص جوج. شنو هو العدد اللي نضربو في اكس يعطيني ناقص اكس هو ناقص 1. ناقص 1 في اكس ناقص اكس ناقص 1 وبين سو غادي نبدل الاشاره. نقول ناقص 1 في جوج هي ناقص جوج بنبدل الاشاره هي زائد جوج. جو كالكول سوم 0 دو نومبر اوبوزي 0. وهنا غادي نقول بان هذا البولينوم اي ديفيزيبل بار اكس بلس 2 علاش لان الريزولتا تساوي 0. وممكن نقول بأن موان 2 est racine de x cube plus 5x au carré plus 5x moins 2. La deuxième, donc نفس الأوبيراسيون. أول حاجة غادي نتحقق واش لي دوغري متابعين 3 جوج 1 دونك مزيانة. غادي نبدا بالبروميي دوغري اكس كوب. شحال خصني نضرب في اكس باش يعطيني اكس كوب هي اكس وكاري. اكس وكاري فوا اكس هي اكس كوب ونبدلها لو سين. اكس وكاري في موان 1 هي موان اكس وكاري ونبدلها لو سين هي بلس اكس وكاري. سب 0 من عندهم ميم سين غادي نجمعهم هي بلس سي اكس وكاري. نزل اخر. شحال خصني نضرب اكس باش نلقى 6 اكس وكاري؟ دونك غادي نضربها في 6 اكس. 6 اكس في اكس هي 6 اكس وكاري. نبدل لو سين بيان سور. 6 اكس في ناقص 1 هي ناقص 6 اكس ونبدل لو سين بتعطيني زائد 6 اكس. ونحسب ديال لقينا 0 نلقى الميم سين دونك غادي تجمعو هي 11 ل اكس ناقص جوج
دونك إكس شحال نضربها باش تعطيني 11 لإكس؟ غنضربها في 11 بلس 11. دونك 11 فوا إكس هي 11 إكس بالتلوسين هي موان 11 إكس. 11 في ناقص واحد هي ناقص 11 بالتلالوسين هي زائد 11. هنا تعطيني 0 وهنا تعطيني بلس 9. وهكا غادي نقول هذه سي لا ديفيزيون اوكليديان ديال هاد ليكسبرسيون على x moins 1 و الريزولتا لو ريست égal à 0. دونك هاد البولينوم n'est pas divisible par x moins 1. تنقولوش غير قابل للقسمة على x moins 1 لأن الباقي يخالف الصفر. La troisième, x à la puissance 4 moins 2x à la puissance 3. هنا تلقى بأن عندي x1 عندي 3 ما كايناش لا دوغري 2 دونك ثاني عندي لها 0 بلس 0 x au carré اللي ما كايناش نعطيها 0 بلس x moins 2 divisé par x moins 1. دونك كالعادة x à la puissance 4 عندي x شحال نضرب x تعطيني x à la puissance 4 هي x كوب. x cube fois x هي x à la puissance 4 ونبدل لو سين هي موان x fois moins 1 هي موان ونبدل لو سين هي بلس x كوب ونحسب هنا 0 وهنا دو سين ديفيرونت نعطيو الكبير هي موان وندير لا ديفيرونس هي واحد x كوب. نزل الاخر 0 x au carré ونحسب شحال نضرب x ونلقى موان x كوب هي موان x au carré موان x au carré فوا x هي موان x كوب ونبدل لو سين هي بلس x كوب. موان في موان هي بلس x au carré نبدل لو سين هي موان x au carré. هذا غادي يعطيني 0 اوبوزي هنا غادي يعطيني موان x au carré هذا ما كاينش يبقى غير موان x au carré. نزل x شحال نضربو عاوتاني موان x au carré هي موان x موان x في x هي موان x au carré نبدل لو سين هي بلس x au carré. موان في موان هي بلس x في واحد هي x بلس x نبدل لو سين تعطيني موان x. هذا عاوتاني هاد 0 وهادو تا هما اوبوزي عطيوني 0 غتبقى ليا نزل moins 2. La division euclidienne de ce polynôme par x moins 1 هي x au cube moins x au carré moins x et le reste هو moins 2. نتمنى تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.